عسلامة، أني اليوم قدام دار الشرع في سوسة. جيت ل l'événement لات البنات، حاجة هيك حسيلو فيا l'événement نتاع l'AMAC، association du maison artisan créateur. لات البنات من دار العريفة جات. هذه شبيكة تعلمتها من كني صغيرة، تعلمت بها تخدم على غرزة الظل. ليه؟ غرزة الظل. كان هذا الجو من دار الشرع، دار العريفة كما سماوها داخل. تحفون calme مزيان، معناها كله tradition، كله حاجات ما كنتش نعرفهم كما غرزة الظل. فيديو فات، وتنساوش تحطوا like و subscribe. Bye.